شايفين هذا الايفون؟ قال بيقولوا اذا رحنا على البحر وكبينا عليه الرمل رح ينرسم عليه دائره وخط تحتها. ما بعرف اذا هاي التجربه صح، انا شفتها على التيك توك. خلينا نروح ونشوف. جيفارا بدي اروح على البحر، وصلني. ايش بدك تسوي بالبحر؟ بدي اساوي تجربه على الايفون. طلع. او اقول لك ما عاد بدي اروح مشي. صار لي ربع ساعه عم بمشي ليكو البحر، وهلا وصلت لنشوف اذا التجربه صح او لا.